شكون فيكم كيما انايا يحكموا الشر في نص الليل، بين هو يتفرج يروح الكوزينة ما يلقى والو، كل شيء خلاص. ضربت لي على مخ الكذاب. المخ الكذاب راح نوريكم الطريقة كيفاش نخدموا مخ الكذاب والشر في هذا الليل. حاجة ماكله سهلة مهله وبنينه وسخونه في هذا البرد اللي راهو التبرور يطيح والثلج يطيح، ما لازمها غير حاجة سخونة. حكمت المقله تاعي، ربيت فيها سنة تاع الثوم، حطيت فيها شوية تاع زيت الزيتون، حطيت شوية تاع الملح، شوية فلفل الكحل، ومغرف معمره مليح تاع طماطم مصبره، طماطم تاع الباطا. حطيت فيها شوية تاع الماء، كل شيء خفيف في خفيف، كل شيء بارد في بارد، ما كلها تقلي وما كلها تعيي روحك. حركيهم مليح في هذيك المقله وديهم direct على الفرن تاعك، اشعليه، قوي النار بالخف الطيب، ما تقعدش تستناي، كرش راهي تقرط الزربولي، ونخليها تتقلى شوية شوية. ونروح للفريجيدير، قلب ولقيت 4 حبات بيض شريتهم يما باش ندير بيهم بسكوتشو، سرقتهم لها الصباح تنوض دقدقني عليه. هيا l'essentiel، نروحو نكملو المقله تاعنا راهي تتقلى وراهي تشكشك. يا سلام على الريحة كيفاش دايرة، نسيت ما درتش الكمون من قوة الزرب ولا كرش راهي تسطر لداخل، يقول لك عصافير بطني تزقزقو. دقدقت هذيك البيضات كسرتهم وحطيتهم لداخل، وغير شوية بشوية وخلطوا بالحنان عليهم، خلطوهم ما تزربوهمش، خلطوهم. هذا هو مخ الكذاب، شي بزاف بنين وهايل. يا ترى شكون كيما انايا نهار كامل في الليل منوضي مرمط في نص الليل. مرتي ما قلتليش الريحة هذيك، قلت لها ريحه الثوم. l'essentiel، ورحت للطابله تاعي ولهيه وطيتها، ومن بعد جبت نص تيبانه خبز وزدت معها هذاك الكاس ونص واحد الجغمه تاع كاز، قاعد قيس كاس تاع هذاك مرحبا تاع 2 دورو. حنا ما نشربوش كوكا، نشربو تاع باطيلوز تاع الزواوله. هاي l'essentiel، عمر ليه كاس، المهم قعدت فيه شوية تاع les كاس، لقيت 4 حبات فرماج، المهم قاعد نقلب لك فريجيدير، المهم قلبته لقيت فيه 4 حبات فرماج وطحت عليها كول يا دلالي كول واحد البنه. واش نحكي لكم ما شاء الله، عبالكم الحاجة المزروبه هي اللي تجي بنينه، ما فهمتش. des fois واحد يطيب حاجة بلا عقل وبرتب وما على باليش، ومن بعد البنه ما كاش كامل. شوفوا حاجة تاع اللهف وحاجه تاع الشوان وحاجه تاع الزفريه كما نقولوا حنايا، تجي الله الله بنينه، يا سلام. المهم المقله كملتها، قال لك تاكل في المقله ولا تاكل في الكاسرونه، يعني تطيح في عرسك تطيح فيه الثلج، يا وي طيح التبروري لا بغى انا نعمر كرشي و l'essentiel، لا بغات تطيح المطر تطيح، ولا بغات تطيح التبروري يطيح. المهم العروسة جايبها هاي الله، هذه هي. كملت المقله تاعي ورجعت شمختها باش ما تقعدش لابسه، باش الصباح تنقي تكون سالمه. الحمد لله يا ربي على هذه النعمة. واللي كيما حالته كيما انايا غير يبين روحو معنا في les commentaires تحت.